صباح الخير عليكم، صباح النور والسرور، صباح السعادة والعافية. ربي يفرج على كل واحد، ربي يفرج على كل مهموم. مرحبا بكم في فيديو جديد، في روتينات أم عاملة أو يوميات أم عاملة. بما أني أم عاملة راح نشارك معكم تفاصيل حياتي مع أولادي والعمل وبعيدة على الأهل، كيفاش نعتني بداري وليداتي في سكنتي جديدة. راح نشارك معكم كلش. روحوا تشوفوا الصباح تاعي كيفاش يبدا بعد ما شربنا قهوة حليب. نعم، بعد ما شربنا قهوة حليب ان شاء الله ويبدا نهار جديد. درت ماشينتي وبديت نغسل، وراح نوري لكم فيديو، راح ندير لكم فيديو على la machine هذه فوق اوتوماتيك. اللي ما عندهاش ننصحها تشريها، احسن من la machine الاخرى، احسن من la machine هذيك اللي تفتح على جهة. نزيدكم حاجة واحدة اخرى، قولوا لي كيفاش دربتوا اولادكم على ال pot ولا على المرحاض، ولا كيفاش نحيتوا لهم ال couche. انا راني راح نهبل مع وليدي، عنده قريب 3 ans، في سبتمبر ان شاء الله يقفل 3 سنوات، مازال ما تعلمليش. راني في اسبوع وانا نحارب. ولادي الاخرين ما صراتليش معاهم هذه المشكلة، عادي. الاسبوع الاول اللي نقرر فيه نحي la couche خلاص ما يديروها ni في بلاصتهم، ni في الليل ni في النهار. ما هذا عياني عياني. نروح نوري لكم بعض المشتريات للدار جديدة. يا اخي كي نجو نسكنوا في دار لازم نقوها، وباش نقوها لازم يعود عندنا التاويل. ما شريتش des produits قويين وحاجات قويين، شريت حاجات خفاف. روحوا تشوفوا معايا واش شريت. شريت نشاشف حاشاكم، وحده لل salle de bain وحده للتواليت وحده للبالكون. لازم كل وحده ندير لها النشافه تاعها وحدها. شريت ثاني balai للدار، وحده حرشه ووحده رطبه. الحرشه خاطر واحد les traces راهم دايرين لي في البالكون في الكوزينة لازم نحكهم. شريت السانيبون اللي لازم، ازيس تاع الماعن والفليتوكس. النهار الاول والثاني ما كناش حاسين بالناموس باللي كاين، لكن درك grave grave الناموس دار فينا حاله. واش راكم ديروا له؟ درت ال pastille ودرت هذيك l'appareil اللي نديروها في la prise، لكن وليدي هذا كيبات يبكي من الناموس. قولوا لي واش راكم، كاش حاجة راكم تستعملوها، كاش astuce؟ كاش بكري كنا نديرو شوية خل ما نحسوش، درك يباتوا يبكوا دراري. اروحوا تشوفوا خزانتي كيفاش بديتها. حاربت انا ووليدي الصغير مسكين هذا كيقرا سنة ثالثة، قلت له ايا ونخدم ايا نخدموها. الاخر داخوه وخرج، ومن بعد ها هنا كان يهبل فينا، ومن بعد قلت له ديه وخرج باش نبداو نخدمو. تعذبت وانا نخدم فيها، en fin de compte ما عرفتش، وحده طالعه وحده هابطة وحده، المهم جربت وتعلمت فيها. ومن بعد الغدوه من ذاك صبح راسي يوجع كيما حكيت لكم في القناة الاخرى، عندي la migraine قوية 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 ما تقدروش تصوروا. كي يوجعني راسي وتجيني هذيك الوجعه القوية، على بالكم حتى اليومين ما نوضش من بلاصتي. شوفوا وليدي هذاك يقرا سنة 5، قال لي ماما نروح نقلي البيض. موالفه نخليه يقلي البيض، قلى البيض طول ما جاش. مالف كي يقلي يجيب لي يقول لي ماما شوفيني واش درت. قلى البيض وقلى البطاطا وجاني. هنا راه وقت الخدمة يا اخي، في الصيف ما عندناش خدمة بزاف، بصح لازم نروحوا، راكم عارفين. ومن بعد نحكي لكم تفاصيل العمل تاعي. ديت وليدي هذاك الصغير ورحنا l'ascenseur. نعمه نعمه نعمه. كل ما نجو طالعين ولا هابطين يقول لي ماما شكون اللي اخترعها، شكون اللي اخترعها هذا l'ascenseur؟ Vraiment نعمه، خاطر واحد يسكن في ال neuvième ولا في ال huitième ما يقدرش يطلع ويهبط بلا l'ascenseur، يحس قلبو تقطع. المهم رحنا للخدمة وجينا، نروح هكذاك من 10 حتى ل2 ولا 2:30 ونولي. هنايا درت لهم جواز تاع بطاطا و courgette. بزاف القليان بزاف، قلت ندير لهم جواز هكذا ابيض. مرات نديرو بالثوم، مرات نديرو بالبصل والثوم. كيما اليوم قطعت بصله كبيرة حطيتها شوية تشحطت، درت لها الكركم والملح والزنجبيل. هاني حاطه زوج سنات تاع ثوم ثاني، هذوك زوج سنات ثوم درتهم. ما عنديش une râpe، تخيلوا ما عنديش la râpe باش نرابي بها. وما عنديش hachoir صغير، ال hachoir اللي عندي ما يرفدش غير حبه تاع بصل. المهم راني نتعلم، شغل اول مرة درت الدار، اول مرة راح نتعلم، اول مرة درت الدار، اول مرة راني بديت نشري في التاويل وبديت نشري في الدوزان تاع البلاستيك. اختي قالت لي بالك تكثري في القربج تاع البلاستيك وتروحي تشري الباسينات والبيادن. وهذاك واش درت اول نهار، الباسينات والبيادن، زوج بيادن وزوج باسينات، لازم دار جديدة نسحقوا فيها البيادن وما فيهاش الماء، مازال ما درناش citerne، العين تجي نهار بالنهار. درت لهم جواز، والله غير جا بنين عسل، وليداتي كلاو. خاصو مطلوع، لكن ما كنتش قادرة tellement كنت نطوي في الحوايج وننظم، ما كنتش قادرة ندير مطلوع. لكن هذا جواز تاع بطاطا يليق يكون فيه شوية la sauce وتغمسيه بالمطلوع. معليش، ما كنتش قادرة ندير مطلوع، هاي نخلفها لهم، راهم يجوا الايامات وناكلوا ان شاء الله ونشبعوا ماكله. ما جاتش غير في هذه، مع على بالكم رانا مشومرين. هذا البنه تاعو تجي كيما الدولمه تاع الخضره. مشومرين واخر الشهر، la paye ما زالت، ان شاء الله مور الانتخابات راح تدخل la paye ان شاء الله ونتفحشوا ونخرجوا وليداتنا وكل شيء يفوت. قولوا لي النساء العاملات كيفاش راكم تنظموا في وقتكم، كيفاش راكم ديروا كي تخرجوا، كيفاش راكم تخلوا في ولادكم. انا ولادي لا خليتهم في الدار، الا خليت معاهم ال bébé، اني لازم نحط لهم كلش فوق الطابله، نشري ال yaourt وال jus والخبز والكرواسون ونغلق عليهم البالكون تاع الكوزينة ونغلق عليهم كل باب تاع الكوزينة والباب تاع الصالون، خاطر فيهم البالكون وراني نخاف. الا ديتهم معايا، مرات نقول احسن نديهم معايا، لكن يطيبوا من الشمس مساكن، ونكون انا مشغولة بالخدمة ويبداو يقولوا لي ماما وقت نروحوا، ماما وقت نروحوا. قولوا لي كيفاش راكم تخلوا ولادكم. كي نخلي لهم حاجة اللي يسخنوها في ال micro-ondes ما يحبوش، ماشي ما يحبوش، يتفننوا باش يروحوا، tellement هازين تليفونات ويلعبوا بهم. والتليفون هو اللي ينفعني حقيقه، خاطر لو كان ما جاش التليفون ما نقدرش نخليهم وحدهم في الدار. نهضر معاهم، راهم يشوفوا في الميكي تاعهم، كل واحد لاتي بتليفونو. نقول لهم قعدوا في chambre وحده، توانسوا مع بعضاكم، الماء قدامكم، ال jus قدامكم. كثر خير ال jus تاع الفرك بالكرتونه ياكلوا ولادي. الله غالب، بكري الامهات قاعدين في الدار يحاولوا مع ولادهم ما يخرجوش، بصح دوكا نخافوا تخليهم يخرجوا تحصلي. تبعثيهم يديروا sport ولا يديروا كش حاجة لازم تكوني انتي معاهم، تبعثيهم يقراو الوقت لازم محدد وتكوني عستهم. تديهم معاك يهبلوك في الخدمة ويقعدوا يمسوا في الميكرو ويمسوا في الدوزان تاع الناس. المهم والمديرين ما يتقبلوش انكم تدوا معاكم ذراري. انا كاين des collègues شارطه فينا المديرة تجيبوا واحد واحد، ماشي كل وحده تروح تجيب لها ربع اولاد ولا خمس اولاد ويقعدوا يجروا هكذاك ويقباحوا، واحد يمس الميكرو، واحد يمس ال climatiseur، واحد يجوع، واحد يسيح فوق البيرو. المهم ها هو وليدي اللي راني نحارب معاه في ال pot، نقول له ايا نديروها هنا، ايا منا. كل ما يروح يقعد تما نقول له نشرو ايس كريم ندير. ودوك هاد الايامات راني حسيته بدا يعرف وحده، كي يجيه ال besoin هذاك يروح يقعد في ال pot تاعو ويبدا يقول لي ماما نشرو ايس كريم، ايس كريم، ايس كريم. المهم اعطوني تجاربكم، احكوا لي تجاربكم خياتي. هنايا درت الكوفيرطات يتشمخوا باش كي نوضوا وليدي بسلامتو يجي يعفسهم ويتشلوا، كي راه دوكا تجي العين وتكون قويه. المهم هذا روتيني تاع اليوم، هذه هي قناتي جديدة اللي نبداها معكم ان شاء الله، تحديات وحكايات وروتينات وتشجيعات لبعضنا، نشجعكم وتشجعوني ان شاء الله. راح نعيشوا مرحلة من الحياة مع بعضنا، ننساو هموم وننساو مشاكلنا ونبداو من جديد ان شاء الله. نتلاقاو في فيديو اخر. ها هم les pots تاعي يسلموا عليكم، جبتهم النهار اللي سكنت في هذه الدار، عندهم اسبوع هكذاك، نقلتهم من جهة واحدة اخرى، يسلموا عليكم وان شاء الله يكبروا ونتلاقاو في فيديوهات قادمه. ما تنساوليش ال like حبيباتي.